السلام عليكم سيداتي سادتي، مرحبا بكم. وبمناسبة عيد الأضحى كنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، لأنه اليوم بعد المشاورة مع العائلة ديالي اللي هما اللي كيدعموني وقالوا لي بأنني بإمكاني نتقاسم معكم وصفات، وأنا نتقاسم معكم طبخ عالمي اللي في المستوى واللي الهدف منه بأننا نقربوه لكم لديوركم. هذه مناسبة حلقة أولى اللي غادي تكون معكم في البرنامج اللي عليها الشيف منير. مرحبا بكم. كنتقلوا لي زانغريديون ديالنا. الوغ بالنسبه لا باز عندنا اون صوص بيستو، كنقدموا اون صوص بيستو. عندنا لا باز ديالها اغلبيه منكم يقدر يكون عارفه يقدر ما يكونش عارفه. فيها الربيع، فيها قرقاع، فيها الثومه، فيها الويل دوليف، وفيها البارموزون. نورمالمون كيكون عندنا لي مونطال فرونسيز كيعوضوا، ما عليناش. عندنا هنايا اول حاجه عندنا طاكلياتيل، عندنا هنايا لي فخوي دماغ، عندنا لي فخوي دماغ كونجلي، ومن الاحسن يكونوا فري. لي فري الفرق ما بين كونجلي والفري كيكونوا دي نوتريمون تري فور. على بالنسبه للكونجلي، لي كونجلي ما كتعرفش المده ديالهم شحال كتكون كونجلي، بصح لي نوتريمون كيكونوا هابطين شويه. الوغ عندنا هنايا اون افون قبل كنا درنا الماء سخون، سخناه وجدناه لدرجه الغليان. هنا كنجيو لا طاغلياتيل لا بار لي سابيل طاغلياتيل. هنايا عندنا خصنا نوقفوها على اون كويسون الدنتي. الدنتي هي حتى 7 دقائق، خصناش نفوتو 7 دقائق. الا فوتنا 7 دقائق لاباط ما كتبقاش ديك الجوده المطلوبه نتاع لاباط. الوغ هنايا كنقومو السلق ديالها مده 7 دقائق. كما كتشاهدوا معايا كنسلقوا لاباط ديالنا مع شويه د الملحه وشويه د الزيت. فوالا نديرو شويه الزيت باش لاباط ما كتعجنش. نزيدو شويه الملحه بالنسبه لاباط ديالنا. كنحركو لاباط ديالنا بشويه باش ما تهرش، باش كتبقى ديك لاباط كتبقى طويله. كنخليو لاباط ديالنا تسلق لمده 7 دقائق باش نوصلو الدنتي، كويسون الدنتي. الوغ كندوزو لاصوص بيستو. صوص بيستو عندنا الربيع كما قلنا، عندنا قرقاع، عندنا الثومه، كنزيدو الويل دوليف تقريبا مده قياس عفوا قياس كأس زيت. كنزيدو جبنة بارميزون او الايمونتال دو باري. ناخدو الميكسور ديالنا كما كتشاهدوا. كما شاهدتوا الان انتهينا من طحن لاصوص بيستو. كما كتشاهدوا معايا لاصوص بيستو على الشكل التالي. كاينه اضافه اخرى بالنسبه للناس اللي كتبغي لي زاروم، بالنسبه لانيت، بالنسبه لي سيغوليت، بالنسبه لي زيبينار و كيلكو شوز كوم سا، اي حاجه اللي فيها لي زاروم اغومي، يعني كتسمى صوص اوزير. تو سكي في لي زيرب يمكن لك ترومبلاسيه هنا مع لاصوص هادي.
سي بون. الآن كما كتشاهدوا وصلنا للنتيجه المطلوبه ديال الكويسون، سميتها الدنتي، معروفه بالدنتي. كنطلقوا الماء بارد، ما كان حتى شي نزيد الماء بارد. الور كنزيدو دي كلاصون باش كنستوبيو الكويسون. الا بغينا نحافظوا على النتيجه المطلوبه ديال نزيدو دي كوي كنديرو لي كلاصون لي بات ديالنا باش كنستوبيو الكويسون، باش كنوقفو الطبخ ديالها باش كتبقى في ديك النتيجه المطلوبه الدنتي. كنخليوه هنايا. الان كما كتشاهدوا معايا كنمشيو للمرحله اللي مهمه. كما كتشاهدوا معايا كنمروا للمرحله الاخيره. كنحتاجوا الزبده، كنتسناو الذوبان تاع الزبده. ندوبو الزبده ديالنا كما كتشاهدوا معايا. كنقومو بالسوطاج الفخوي الماء ديالنا، يعني كنشحروهم. عندنا كروفيت، عندنا بوزروك، عندنا كالامار. عندنا ملح، نديرو شويه ملحه. لاسيزونمون سي البوافغ. هنا كنرجعو لاصوص، صوص بيستو. كنديرو شويه لاصوص بيستو اللي مكونه من الثومه، الربيع، كركاع كما قلنا، زيت الزيتون والفرماج بارميزون. الا ما كانش بارميزون كديرو لي مونطال، كترومبلاسي بلي مونطال دو لا فرونس. سي بون. الان كما كتشاهدوا معايا هنايا داك الكروفيت كيطلق لو جي ديالو. كما كتشاهدوا معايا شحرنا الور، صوتينا لي فخوي الماء ديالنا، وكتشموا واحد الرائحه. انا كنطيب دابا كنقول لكم غادي تشموا واحد الرائحه نتاع لاصوص بيستو نتاع الثومه والربيع، كركاع، فرماج، كيعطيك واحد اللوغو واحد اخر كتحس به. مي الريحه كتشمها تاع لي فخوي الماء كيتصوت. في هذه المرحله هذه هاد المرحله
كنزيدو لي باط ديالنا الطاكلياطيل ديالنا. فوالا كنصوطيو كنحاولوا ندخلوا دوك المكونات تاع الفروين مع لي باط مع الطاكلياطيل ديالنا. اثناء كنرجعوا لاباز لا صوص بيستو ولا صوص اوزير كما قلت لكم، اللي كتكون بلانيت ولا بالمكونات اخرى اللي كيكونوا السيناج ولا بازير ولا على حساب. كنزيدو كنعطيوه شويه د لاصوص، كنرجعوا للملح كنرجعوا للبزار اسيزونمون. كتكون على 3 المراحل. كناسيزونيو في الاول لي فخوي المير ديالنا باش كنشحروهم، كنديروا لاصوص بيستو فعلا. وفي الحاله الثانيه كنديروا لي طاكليات لي باط ديالنا كنزيدوها الملحه والبزار في مرحله ثانيه. وملي غنزيدوا لا كريم فريش كنزيدوا عاوتاني البزار والملحه ولاصوص بيستو. الان كما كتشاهدوا ناخذوا كريم فريش نبداو نصبوها في الجناب كما كتشاهدوا حاليا. واحد الحاجه بغيت نقولها لكم، يعني هنا كيكون اختلاف. انا خديت جوج علب، كاين اللي كيبغيها ناشفه وكاين اللي كيبغيها كريموز كتكون فيها لا كريم بزاف، يعني ما كيقدرش ياكل الطاكلياطيل وكا. كاين اللي كيبغي لا كريم كيموت على ديك لا كريم ديك لاصوص من كتعقد وكتقال، يعني كيبغيها هكاك. يعني انا كحرفي في هذا الميدان هذا اغلبيه تاع لي كليون اللي كانوا كيجيو عندي كيطلبوا طاكلياطيل كيقول لك بغينا كريموز، كتكون بزاف ديك كريم. هنا كما قلت لكم قبيله كنزيد شويه تاع لاصوص بيستو، كنزيد شويه ديال البزار كما قلت لكم لاسيزونمون ملحه والبزار. في هذه الاثناء كنزيد الفرomاج، سواء كان عندكم البارميزان سواء كان عندكم لي مونطاج. كما كتشاهدوا معايا كنخلطوا دوك المكونات وكنخليو ديك لاصوص بلونش كما كتشاهدوا كتقال ما حدا كتزيد كطيب مع دوك المكونات اللي درنا كاملين، وهي غدا وكتقال وما حدا غدا كتقال، وهي كتعطيكم واحد البنه اللي اش نقول لكم هائله. يعني طريقه سهله وبالامكان اي واحد يديرها في المنزل ديالو مع العائله ديالو مع الاحباب ديالو مع الاصدقاء ديالو كما راني كندير دابا. يعني وكنوعدكم ان شاء الله بوصفات اخرى كثيره يعني في المطبخ ديالي في العمل ديالي غادي نشاركها معكم ابتداء ان شاء الله من 7 في هذا الشهر هذا ان شاء الله، اللي عندي افتتاح المطعم لانوط اوفيرتور لانوط في مدينه القنيطره. ومرحبا بكم كيف العاده.
ان شاء الله. كما كتشاهدوا طريقه تخوين الماء ديالنا اصبحت واجده. كندوزو للتقديم، كنقدموا الطاغلياطيل ديالنا بهذا الشكل. يعني ديما كنحاولوا نحافظوا على العلو ديال الطاغلياطيل. انا نسيت ما عطيتكش. ماشي مشكل. كما كتشاهدوا معايا لي طاغلياطيل ديالنا من التقديم. يعني كندوزو لاصيط ديالنا، الطبق ديالنا، يعني كنحاولوا نسوانيو دوك الجنيبات، لان قبل وكل شيء العين هي اللي كتاكل. الان كنقوموا بوضع فرماج بهذا الشكل. وفي الاخير يعني كما عودتكم اون صوص بيستو بهذا الشكل. ريحه غزاله. كما كتشاهدوا معايا انتهينا من الطبق ديالنا، وبصحة والراحة، وكنتمنى لكم شهية طيبة. الى حلقة قادمة ان شاء الله بحول الله.